اهلا بيكم في قناة موفي كينج. ما تنسوش الاشتراك وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل الملخصات الجديدة. فيلمنا بيبدأ سنة 2013 لما الناس بتصحى من النوم على هجوم من كائنات فضائية قدرت انها تدخل الارض عن طريق بوابات ظهرت في اعماق المحيط الهادي واسمهم الكايجو، وان اول واحد ظهر للبشر فضلوا 6 ايام يحاربوا فيه لغاية ما خلصوا عليه، وخلال الايام دي مات ناس كتير جدا. وبعد 6 شهور اتكرر الهجوم مرة تانية على الفلبين، وبعدها هجوم ثالث في موزمبيق، وساعتها اتأكد البشر ان الهجوم ده مخلصش وان دي البداية بس. فبيقرر كل دول العالم انها تنسى الحروب اللي بينهم ويتحدوا مع بعض علشان يقدروا يحاربوا الكايجو، وصنعوا سلاح جديد عبارة عن روبوت ضخم جدا بيتحكم في شخصين عن طريق ربط اعصابهم وذكرياتهم، وسموا السلاح ده الجيجر، وفعلا بيقدر البشر انهم يهزموا الكايجو كذا مرة. وفي سنة 2020 في ألاسكا بنشوف القائد بيكت وهو بيصحي اخوه علشان جات لهم مهمة القضاء على كايجو من المستوى الثالث، وبيروحوا يلبسوا بدلتهم وبيركبوا الجيجر وبيعملوا اتصال وبيربطوا اعصابهم ببعض وبيبلغهم القائد ستيكر التعليمات، وبعدها بيتحركوا. وبنشوف الكايجو وهو بيهاجم مركب بس بيوصل الجيجر وبيمنعوه بيضربوه، وقبل ما ينقلوا المركب بيعرفهم القائد ان الكايجو لسه عايش وبيطلب منهم ياخدوا المركب ويهربوا، لكن الوحش بيهجم عليهم وبيدمر جزء كبير من الجيجر وبيقتل اخو بيكت، فبيضطر بيكت انه يضربه بكل اللي عنده، وساعتها الاشاره بتاعتهم هما الاتنين بتتقطع. وبعد شويه على الشط بنشوف واحد بيدور على المعادن مع ابنه، وفجاه بيلاقي اشاره جايه بسرعه من ناحيه البحر، وبيطلع الجيجر وبيخرج منه بيكت وهو مصاب. وبعد 5 سنين في قاعده الاسكا بيتاكد البشر ان الكايجو اتطور وان الجيل القديم من الجيجر ما بقوش ينفعوا معاهم، فبيقرر الممولين للمشروع انهم يوقفوا تمويل القائد ستيكر بعد ما يخلصوا بناء الحاجز الساحلي، وبيقول القائد هيريك انهم مش محتاجين ممولين علشان يدافعوا عن الارض، فبيرد ستيكر عليه انهم مش محتاجينهم وان الحل عنده. وبعدها بنشوف بيكت وهو شغال مع العمال في بناء الحاجز، وبيجي لهم رئيس العمال وبيبلغهم ان في 3 عمال ماتوا امبارح وهم شغالين وعاوزين 3 عمال، فبيرشح بيكت نفسه للمهمه دي. وبعدها بيسمع العمال في التلفزيون ان الكايجو قدروا يخترقوا حاجز سيدني في اقل من ساعه، فبيتعصبوا جدا لان ده معناه انهم بيشتغلوا على الفاضي. وبعد شويه بتوصل طياره حربيه عليها ستيكر وبيطلب انه يتكلم مع بيكت على انفراد، وبيعرفوا ان مفيش اي حد من دفعته عايش وان مفيش حد غيره يقدر يشغل الجيل القديم من الجيجر، فبيرد عليه انه مش عاوز يشارك مع حد ذكرياته وانه لسه بيعاني من اللي حصل لاخوه. فبيقول ستيكر ان الارض هتتدمر قريب وانه لازم يساعدهم ينقذوا الارض، فبيوافق وبيتحركوا للقاعده الجديده في هونج كونج، وبيتعرف على مساعده ستيكر ماكو وبتقول له انها كانت فاكراه غير كده خالص وبترحب بيه. ولما بيدخلوا بيتعرف على الدكتور هيرمان والدكتور نيوتن، وبيعرفوا ستيكر ان عددهم ما بقاش كتير وفرقته حاجه كده زي المقاومه لان التمويل وقف عنهم، وبيوريه الجيجر الجديد اللي بيصنعوه. وبيعرفوا القائد هيريك انهم عاوزين يزودوا الجيجر بالنووي وساعتها يضربوا الفجوه اللي بيطلع منها الوحوش دي ويخلصوا عليهم، لكن بيكت بيقول لهم انهم جربوا الموضوع ده وفشلوا قبل كده. فبيقول له ستيكر ان عندهم خطه جديده خالص، وبيروح للدكتور هيرمان اللي كان بيحسب الفرق بين كل هجوم والتاني، وبيقول لستيكر وبيكت ان في 4 هجمات هتحصل الاسبوع ده. فبيرد عليه ستيكر ان لازم يكون دقيق علشان الصاروخ اللي هيضربوه على الفجوه، فبيحاول يشرح لهم ان الفجوه مفتوحه دلوقتي بسبب ان الوحوش زادت وان دي انسب فرصه للهجوم. بس دكتور نيوتن بيقترح فكره تانية، وهي انهم يعملوا اتصال عصبي مع الكايجو ويعرفوا عنهم كل حاجه، فبيطلب منه ستيكر يجيب له التقرير عن الفكره على المكتب، وبيتعصب هيرمان وبيقول له انه هيكون السبب في دمار البشريه. وبيروح بيكت مع ماكو علشان تفرجوا على الجيجر بتاعه بعد ما طوروه اضافوا له نظام نووي، وساعتها بيجي صاحبه القديم تندو وبيسلم عليه وبيكون فرحان جدا ان شافه. ولما بيروح لاوضته بتقول له ماك انها قرت الملف بتاعه وعارفه انه ما ينفعش للمهمه دي نهائي لانه انسان متهور ممكن يعمل مشاكل، فبيقول لها انها لما تبقى طيار هتعرف ان في قرارات لازم تاخدها بنفسها. فبتروح ماكو للقائد ستيكر وبتطلب منه انها تساعد بيكت في الجيجر، بس هو بيرفض وبيقول لها ان الموضوع صعب جدا ومش هتستحمل ذكرياته عن اخوه. ووقت الغدا هيرك بيعرف بيكت على ابنه تشاك، بس تشاك بيقول له ان بيكت انسان متخلف وفاشل وبيمشي، فبيعتذر له هيرك عن اللي حصل مع ابنه. وبيبدا بيكت يختبر الناس اللي هيشارك واحد منهم معاه بس كلهم بيفشلوا، فبيطلب من ماكو انها تنزل قدامه، بيكون نزال قوي جدا، وبيطلب كمان من ستيكر تكون هي اللي معاه في الجيجر بس بيرفض وبيقول له لازم نجرب الاول. وفي نفس الوقت بيكون دكتور نيوتن بيعمل اتصال بوحوش الكايجو، وفعلا بيحصل الاتصال وبيتعب جدا، فبيطلعوا هيرمان بسرعه، وبيروح ستيكر لماكو بيعرفها انها تشارك بيكت في الاختبار، وفعلا بتروح للجيجر وبيحصل بينهم اتصال عصبي. وبيجي هيرمان وبيعرف ستيكر ان نيوتن نجح في الاتصال بالكايجو، فبيروح معاه علشان يشوفه، وبيقول له نيوتن ان الكايجو مش وحوش مفترسه غرضها التدمير وخلاص، دول عندهم حد بيحركهم. فبيقول له هيرمان ان ده مش ممكن يكون حقيقي ابدا، فبيزعق له ستيكر وبيطلب من نيوتن يكمل. فبيقول له ان الكايجو كانوا موجودين على الارض من ملايين السنين وكانوا معروفين بالديناصورات، بس بسبب التغييرات المناخيه اختاروا انهم يبعدوا، وان كل الكايجو اللي ظهروا من بدايه الهجمات كانت فرق استطلاعيه مش اكتر.
وان اللي جاي هيبقى اقوى واخطر من كده بكتير، وهدفهم هو الاباده الكامله للبشر. فبيطلب منه ستيكر يتواصل تاني معاهم، فبيعرفوا نيوتن ان كده محتاج دماغ كايجو جديده. فبيقول له على تشاو تاجر اعضاء الكايجو في السوق السوداء، وبيديله الكارت بتاعه وبيقول له يروح على طول. ولما بيبدا اختبار الجيجر بيقدر بيكت انه يخرج من ذكرياته، بس للاسف ماكو ما بتعرفش وبتفتكر لما كانت صغيره وهجم عليها وحش كايجو، فبتشغل السلاح وكانت هتضرب القاعده، بس بيقدر العلماء يفصلوه في اخر لحظه. وبعدها بنشوف الدكتور نيوتن في السوق السوداء، وبيروح لتشاو وبيتفاجئ من كميه اعضاء الكايجو، وبيعرف تشاو ان ستيكر هو اللي بعته وبيديله الكارت بتاعه. وبنرجع تاني للقاعده وبنشوف تشاك وهو بيتريق على ماكو وبيقول انها عار على الطيارين وعلى القاعده كلها. فبيضربوا بيكت وبيبهدله، وساعتها بيوصل ستيكر وبيطلب ماكو وبيكت على مكتبه، وبيقول لهم انه غلط لما وافق ان ماكو تشترك في المهمه دي وبيعفيها من المهمه. فبيقول له بيكت انها احسن واحده، وهو عارف هي ليه مهمه عنده لانه شاف ذكرياتها وعارف انه انقذها من الكايجو زمان واعتبرها بنته. فبيرد عليه ما يتدخلش في حياته مره تانيه وما يتدخلش في قراراته. وبيحصل هجوم من الكايجو من المستوى الرابع، فبينطلق مجموعه من الجيجر بقياده هيرك وتشاك، وبيكون الكايجو اقوياء جدا. وفي نفس الوقت بيقول تشاو لنيوتن ان الكايجو عقاب الالهه بسبب اللي بيعملوه في بعض. فبيرد عليه ان الكايجو عندهم نظام عصبي قوي جدا وعقلهم كلهم متصل ببعضه. فبيعرف تشاو ان عمل اتصال بيهم وبيقول له انت اكيد مجنون. وفي الناحيه الثانيه بيخلص الكايجو على كذا جيجر وحتى الدعم بيخلصوا عليه. ولما بيقدر هيرك وتشاو يخلصوا على واحد بيستخدم واحد تاني موجه كهربائيه بيعطل الكهرباء في المدينه كلها وعن جيجر هيرك نفسه. فبيطلب بيكت وماكو من ستيكر انهم يروحوا هم ينفذوا المهمه دي، وبيتحرك واحد من الكايجو للسوق السوداء. وبعدها بنشوف نيوتن وهو في الملجأ بيقول للموجودين ان الكايجو جايين علشانه، فبيرموه في النص وبيبعد عنه. وبيهجم الكايجو على الملجأ، وقبل ما ياكله بيهجم عليه جيجر بيكت، لكن الكايجو كان قوي جدا وبيطلع له جناحات وبياخد الجيجر وبيطير للسماء. فبيطلعوا سيف ضخم وبيقطعوه نصين وبيقع الكايجو على الملجأ. اما بيكت وماكو بيقدروا يرجعوا الطاقه تاني للجيجر قبل ما يخبطوا في الارض. ولما بيرجعوا للقاعده بيحتفلوا بيهم، وبيقول هيرك البيكت ان مفيش حد في القاعده زيه، وبيقول له ستيكر ان طول عمره ما شافش معركه زي دي والاحسن يخلوا الاحتفال بعدين. وفي نفس الوقت رجاله تشاو كان بيقطعوا الكايجو الميت، وبيكتشفوا ان حامل فبيهربوا بسرعه لانه بيخرج وبيروح يجري ورا الدكتور نيوتن، بس بيلف حوالين رقبته الحبل السري وبيتخانق وبيقع. وساعتها بيقول له تشاو انه كان متاكد ان الطفل هيموت بعد دقيقه، بس الوحش بيصحى وبياكله وبيموت. وبعدها بيحاول نيوتن يعمل اتصال مع الكايجو، لكن هيرمان بيرفض انه يعمل كده، ولكن نيوتن بيقنعه. وفي القاعده بيجهز ستيكر نفسه علشان يخرج معاهم، فبتقول له ماكو ان ده خطر، فبيقول له انها دلوقتي شجاعه ومش محتاجاه. وبيقول خطبه لكل الموجودين، وبيقول له ان اليوم ده بالذات مختلف عن اي يوم تاني لان هم اللي هيهجموا على الكايجو مش العكس. وفي اللحظه دي بيطلع نيوتن وهيرمان من الاتصال، وبيقرروا انهم يبلغوا القائد ان الخطه هتفشل. وبعدها بنشوف الجيجر نزلوا الميه وبيقربوا من الفجوه، بس بيوصل نيوتن وهيرمان وبيعرفوهم ان عشان البوابه تفتح لازم يحاربوا كايجو والا الصاروخ هينفجر في وشهم هم. وفجاه بيلاقوا قدامهم وحش من المستوى الخامس، وبيكونوا مصدومين لانهم اول مره يشوفوا النوع ده. وبيحصل بينهم معركه صعبه جدا وبيقدروا يخلصوا على واحد، بس بيكون نسبه الاضرار 80%. وبيهجم واحد تاني على الجيجر بتاع القائد، فبيطلب منه بيكت يستنى هو هيساعده، بس ستيكر بيرفض وبيأمره يكملوا المهمه. ولما بيهجم الكايجو عليه تاني بيودع ماكو وبيفجر نفسه فيهم. وبيكت وماكو بيلاقوا كايجو في وشهم فبياخدوه معاهم للبوابه. وبيظهر ان الاكسجين بتاع ماكو اتسرب، فبيطلعها بيكت من الجيجر للسطح. ولما بيحاول يفجر الصاروخ النووي ما بيشتغلش، فبيروح يشغله بنفسه يدويا، وبيكون فاضل قدامه 60 ثانيه بس وينفجر. فبيطلع بيكت للسطح بسرعه وبيكون قدامه 5 ثواني، واخيرا البوابه بتتقفل نهائيا. ولما بتفوق ماكو بتلاقي بيكت فاقد وعيه وبتفتكره مات، فبتحضنه وبتعيط، فبيطلب منها تسيبه لانه هيموت بجد لانها منعاه من التنفس. وساعتها القاعده كلها بتفرح انه لسه عايش. وبعدها بيطلب هيرك من كل الموجودين يوقفوا ساعه الحرب ويبلغوا العالم ان البشر انتصر على الكايجو اخيرا. وبتوصل بعدها طيارات الانقاذ لماكو وبيكت. وفي الاخر بنشوف تشاو اللي بيطلع عايش وبيقطع بطن الوحش وبيخرج تاني علشان يقرفنا بعد ما ارتحنا منه. ودي كانت نهايه فيلمنا النهارده، وان شاء الله نتقابل مع ملخص جديد. وما تنسوش تعملوا لايك وكومنت للفيديو وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل الملخصات الجديده.